السلام عليكم. كنا هاد الفيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نشوف معكم لا بروبريتي ولا البارتي سي. في هاد البارتي سي غادي نشوفوا واحد لا بروبريتي بالنسبه لو باري سونتر اللي هي لوموجينيتي دو باري سونتر. دونك في هاد الفيديو غنحاول نشوف معكم هاد لا بروبوزيسيون هادي افيك ديمونستراسيون، وغادي نحاول ندير معكم الكوريكسيون تاع هاد لابليكاسيون هادي. هاد لوموجينيتي تاع الباري سونتر بالعربيه سميتها خاصيات الصمود. خاصيات الصمود اش كتقول لنا هاد لا بروبريتي هادي؟ كتقول لنا بان لو باري سونتر نو شونج با، ما كيتغيرش الا ضربنا دوك الاوزان الفا و بيتا ولا قسمناهم على ميم غيال كا نون نول. الباري سونتر ما كيتغيرش الا ضربنا دوك الاوزان ولا قسمناهم على نفس العدد الحقيقي كا، غير داك الكا خص يكون نون نول، خص يكون غير منعدم. نحاول ندير معكم دابا لا ديمونستراسيون علاش هاد لا بروبريتي هادي صحيحه. دونك الا رديتو البال فهمتوا شنو قالوا لنا تما؟ سي جي اي لو باري سونتر. دونك غنبدا انا من جي، من الباري سونتر. دونك اون جي هو لو باري سونتر تاع شنو؟ تاع ا دو بوا الفا ولا دو ماس الفا اي بي البوان بي دو كوفيسيون ولا دو ماس بيتا. مزيان، هذيك لا بروبريتي راه فيها ليكيفالونس. دونك غنحاول هنا نمشي بليكيفالونس. دونك شنو هي لا ديفينيسيون تاع هذه؟ هي الفا جي ا الفيكتور جي ا بلس بيتا جي بي ايتيغال لو فيكتور. هذه هي لا ديفينيسيون. مزيان، دونك سي سولمون شنو غنمشي لهاد ليغاليتي هادي؟ غنمشي لهاد لي مونبر بجوج وغادي نملتيبليهم. واخا هنايا بعدا غناخد واحد الكا سوا ناخدو سوا واحد لو نومبر كا ان ريال نون نول ابارتي ل ار ايطوال. مزيان، دوك اش غندير؟ غنمشي لهاد لي مونبر بجوج تاع هاد ليغاليتي غادي نملتيبليهم في داك الكا. دوك غتعطينا كا فاكتور دو الفا جي ا بلس بيتا جي بي. هاد ليكيفالونس بار ديفينيسيون بالنسبه لهاد لامبليكاسيون عندي الحق نملتيبلي. دونك عندي لامبليكاسيون وملي غنرجع غادي نديفيزي من اخرى عندي ليكيفالونس. دونك هنايا غنحاول نديفلوبي بهاد الكا هادي. دونك عطينا كا الفا جي ا بلس كا بيتا جي بي او كا فيكتور نول هي لو فيكتور نول. دونك بار ديفينيسيون، دونك هاد ليكيفالونس هادي بار ديفينيسيون اش غادي نقول؟ غادي نقول بان جي ما هو الا الباري سونتر. علاش جي غيكون هو الباري سونتر؟ حيت هي البوان اللي كتعاود في لوريجين في لي فيكتور بجوج تاع شنو؟ تاع الا. وشنو هو الكوفيسيون تاع ا؟ هو كا الفا. والبوان بي الكوفيسيون ولا لو بوا ولا لا ماس تاع البوان بي هو هاد الكوفيسيون هذا، هو الكوفيسيون تاع هاد الفيكتور اللي هو كا بيتا. دوك اش كتلاحظوا هنايا؟ ملي خدينا ميم بوان لي ميم بوان مشينا ملتيبلينا دوك لي كوفيسيون تاع او بي في ميم غيال كا. ردوا البال، كان هنا جي هو الباري سونتر، بقى جي هو دونك داك جي بقى صامد. داكشي علاش الخاصيه بالعربيه سميتها الصمود. دونك هذا هو لا ديمونستراسيون تاع هاد لا بروبوزيسيون هادي. غنحاول نمشي معكم دابا لابليكاسيون. مزيان، لا كيسيون الاولانيه la question nous قالوا لنا soit j'ai le barré centre des points A racine carrée de 8 et du point B du coefficient moins racine carrée de 2. قالوا لنا montrer que G est le barré centre des points. الا رديتو البال تما خدينا ميم بوان غير الكويفيسيون، واللي كويفيسيون هما اللي تغيروا. الكويفيسيون تاع A غيرناه من راسين كاري تاع 8 لموان 2، وبالنسبه لتاع B من موان راسين كاري دو 1. وإلا رديتو البال راه احتفظنا بميم ما شونجيناش الباري سونتر. دونك في نظركم اش غادي نابليكيو؟ غادي نابليكيو هاد لا بروبوزيسيون اللي هي ولا هذيك لا بروبريتي اللي هي لوموجينيتي. مزيان، دونك اش اول حاجه شنو عندي في لي دوني تمايا؟ اون جي هو الباري سونتر تاع شنو؟ تاع ا
الراسين كاري دو 8 اي دو بي موان الراسين كاري دو 2. مزيان. يلا دابا شنو خصنا؟ اشنو هو لو نومبر اللي غندير ليه البرودوي مع الراسين كاري تاع 8 وغنلقى موان 2. دابا باش نابليكي هاد لوموجينيتي هاد لا بروبوزي شنو خصني شنو هو الكا. مزيان. الا بان لك داك الكا طبق نيشان، ما بانش لك ها هي الميثود باش تلقاه. دونك غندير هنا trouvons que ولا trouvons qu'à un réel non nul tel que اشنو tel que k فوا الراسين كاري تاع 8. اشنا هو لو نومبر اللي غندير ليه البرودوي مع الراسين كاري تاع 8 وغادي نلقى هاد لو نومبر اللي عطاوني لنا اللي هو موان 2. يا غدير هادي ولا اش غدير؟ تقدر تخدم بلي كويفيسيون تاع البوان بي. غتمشي تقلب على شنو هو الكا اللي غدير ليه البرودوي مع الراسين كاري تاع 2 وغادي تلقى 1. غادي تلقاو ميم كا بلي ميثود بجوج غتلقى ميم كا. الوغ دونك شحال كتساوي كا؟ غتعطينا هي موان 2 على الراسين كاري تاع 8 اللي هي موان 2، وما تنساوش بان الراسين كاري تاع 8 راه هي 2 الراسين 2. غتمشي نادي مع هادي تبقى لنا هي موان الراسين كاري تاع 2. غندير هنا الوغ دابري. دابا غادي نابليكي لا بروبريتي تاع لوموجينيتي. دابري l'homogénéité du barycentre on a دونك غيبقى جي ما غاديش يتغير. علاش؟ لان غنضربوا هادوك لي كويفيسيون في ميم غيال كانون نول اللي هو هذا ولا هو هذا، راه كلهم هادو متساويين. باrycentre تاع شنو؟ تاع فاش غنضربوا هاد لي كويفيسيون بجوج غنضربوهم في ميم كا. وشنو هو الكا؟ هو هذا اللي لقينا هنا، هو موان 2 الراسين كاري تاع 8 فوا شحال؟ فوا الراسين كاري تاع 2 تاع 8 و2. وغنمشي عاوتاني لبي غنضربوا البوا تاع بي فاش في ميم غيال. ولكن ردوا البال هاد موان 2 الراسين كاري تاع 8 راه هو موان زا فوا شحال؟ فوا موان الراسين كاري تاع 2. عندكم يقول لي شي واحد راه ما ضربتيش في ميم غيال. لا، هاد لو غيال اللي هو بالاحمر راه متساويين. هذا راه هو هذا، غير هنا باش تجيني السامبليفيكاسيون ساهله. غندير هنا دونك ولا بار سويت جي هو لو باrycentre تاع شنو؟ تاع ا. شنو هو الكوفيسيون تاع غتمشي لنا الراسين كاري معاه تبقى لنا موان 2. وبالنسبه للبوان بي الموان مع الموان تعطينا بلس وغتمشي هادي مع هادي تبقى لنا هي 1. دونك احنا جاوبنا على لا كيسيون الاولانيه. دابا غنحاول ندوز معكم لا كيسيون الثانيه. soit le barycentre تاع دوك لي بوين F de coefficient 1 et de H de coefficient racine carrée de 2 moins 1. مزيان. عندنا في هذه الحالة لو باrycentre هو E de point F du coefficient 1 et du point H du coefficient racine carrée de 2 moins 1. مزيان. لاحظوا معايا هنا هنا داك الكا اللي غناخذو بالنسبه لا بروبريتي تاع لوموجينيتي راه باين. اشنو غندير الان؟ ولكن بالبرودوي ماشي بلا سوم ولا بشحال. اشنو هو لو نومبر اللي غندير ليه البرودوي مع 1 وغنلقى الراسين كاري دو 2 بلس 1 هو هذا النيت. مزيان. ما بانش لك اش غدير هنا؟ trouvons K appartient à R étoile tel que شنو؟ tel que تقدر تخدم بالبوان بالكوفيسيون تاع البوان اف ولا تخدم بالكوفيسيون تاع البوان اش اللي يعجبك. دونك شي نومبر كا غندير ليه البرودوي مع 1 وغادي نلقى شحال؟ الراسين كاري دو 2 بلس 1. الوغ دونك راه باين هنا الكا. دونك الكا فوق راه هي كا. دونك غتعطينا الكا يتيكال الراسين كاري دو 2 بلس 1. تخدمتي بالنسبه للبوان اش راه غتلقى ميم كا. الوغ
d'après l'homogénéité du barycentre on trouve que دونك الباريسونتر ما غاديش يتغير. علاش؟ لان هاد لي بوا هادو غادي نضربهم في ميم غيال نون نول اللي هو هذا. دونك او غيبقى هو الباريسونتر تاع شنو؟ يلا غنمشي لهاد الكوفيسيون غندير ليه البرودوي مع كا. دونك فوا 1 وبالنسبه للبوان اش غنضرب الكوفيسيون تاعها في ميم كا اللي هو هذا الراسين كاري دو 2 بلس 1 وغندير له البرودوي مع الكوفيسيون الاصلي اللي هو الراسين كاري دو 2 موان 1. دونك هاد لو نومبر فوا 1 غيعطينا هو الراسين كاري دو 2 بلس 1 وهذا غتعطينا ايدونتيتي روماركابل اللي هي الراسين كاري دو 2 او كاري اللي هي 2 موان بي او كاري اللي هي موان 1 وهذا في الاخر غيعطينا اتيكال 1 هو داكشي اللي قالوا لنا مونطريو تمايا. دونك نقدر نزيد نحيد هادشي ونزيد واحد نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. ما درت هنا والو غير ابليكيت ليدونتيتي روماركابل. هاد البرودوي هذا غيعطينا الراسين كاري دو او كاري موان 1 او كاري اللي هي 2 موان 1 اللي هي مزيان. دونك ندوز معكم لا كيسيون 3. لا كيسيون 3 عطاونا سوا كالو باريسونتر تاع لي بوين ان اي ام وعطاونا تما الكويفيسيون تاع ان و ام. مزيان مزيان. يلا لاحظوا معايا اشنا هو الكا اللي غندير ليه البرودوي مع هذا لو نومبر هذا وغنلقى ان بلس 1. هنا صعيب باش يبان لك. دوك ضروري دابا غتبان الاهميه تاع هاد الميثودات. دونك تروفون كا ابارتي ال ار ايطوال تيلكو شنو تيلكو كا فوا. دابا هنا الا رديتو البال ديما كنخدم بديك البوان الاولانيه. تقدر تمشي تشوف شنو هو لو نومبر اللي غادير ليه البرودوي مع هذا لو نومبر هذا وغادي تلقى ان سور ام راه غتلقى ميم كا. وشحال خصني نلقى؟ خصني نلقى هنا ام بلس 1 حيت هنا انا خدام بالبوان ان. دونك شحال غتكون كتساوي هاد لو نومبر كا؟ دونك غتعطينا هاد الدو غتمشي لنا غتولي برودوي وبالنسبه لهاد البرودوي غيولي غنديفيزي على ام كاري بلو موان 1. لاحظوا معايا هادي راها ايدونتيتي روماركابل. نقدر نزيد هنا 1 او كاري دوك عطينا ام موان 1 بلوتو فاكتور دو ام بلس 1. الفاكتوريزاسيون تاع ليدونتيتي روماركابل غتمشي لنا هادي مع هادي غتبقى لنا هي 2 على ام بلس 1. دونك غنمشي لهاد لي نومبر بجوج لهاد لي كوفيسيون بجوج ولا هاد لي بو ولا هاد لي ماس وغادي نضربهم في ميم غيال كانون نول اللي هو هذا والباريسونتر ما غاديش يتغير دابري لا بروبريتي تاع لوموجينيتي. غندير هنا الور دابري on a دونك الباريسونتر ما غاديش يتغير دابري هاد لا بروبريتي ولا دابري خاصيات الصمد بالعربيه. الباريسونتر ما غاديش يتغير كيبقى صامت كيبقى هو النيت. غير شنو هو الشرط؟ هو خصك هاد لي كوفيسيون هادو تحتفظ بميم بوان ولي كوفيسيون تضربهم ولا تقسمهم على ميم كا نون نول. ميم كا ماشي هذا تضرب في هاد النومبر وهذا النومبر لا خص يكون ميم كا نفس العدد. مزيان. باريسونتر تاع شنو؟
يلا غنمشي دابا للبوان ان، غنمشي لهاد الكوفيسيون تاع غندير ليه البرودوي مع هاد الكا هذا اللي هو 2 على ام موان زا فوا شنو فوا لو نومبر الاولاني كوفيسيون تاع ان. وبالنسبه للبوان ام غنمشي حتى هي لاماس تاع البوان ام غادي نضربها في ميم نومبر. علاش كنكتبو بنفس اللون باش يبان لكم. يلا دونك اول حاجه هنايا غتمشي لنا هاد 2 مع هاد 2 ولاحظوا معايا هادي راها ايدونتيتي روماركابل، هادي راها ايدونتيتي روماركابل. مزيان دونك هاد ام كاري موان زان او كاري راه هي ام موان زان غادي تسامبليفي مع هادي غادي تبقى لنا غير ام بلس 1. هنا غتمشي لنا هادي مع هادي 2 مع 2 غتبقى لنا ام دو كوفيسيون 1 سور ام. وهو داكشي اللي قالوا لنا نمونطريو. مزيان ندوز معكم لهاد الروماركات. بالنسبه للرومارك الاولانيه اش كتقول لينا؟ بان الباري سونتر تاع جوج لي بوين الا كانوا دوك جوج لي بوين عندهم ميم ماس ولا ميم كوفيسيون ولا ميم بوا. الا رديتو بالنا الكوفيسيون تاع ا هو الفا وخدينا الكوفيسيون تاع بي هو ميم الفا. دونك في هذه الحاله داك الباري سونتر دونك الباري سونتر كيولي هو الميليو تاع السيغمون ولا كيولي هو السونتر دو غرافيتي تاع لي بوين اي بي. نتمنى تكونوا فهمتوا الرومارك الاولانيه. الباري سونتر تاع 2 بوين الا كان عندهم ميم بوا ولا ميم كوفيسيون هذاك الباري سونتر كيولي هو الميليو. ونقدروا نعبروا عليه بالطريقه الثانيه نقولوا راه هو السونتر دو غرافيتي تاع لي بوين اي بي. دونك فوقاش كندويو على الميليو ولا على السونتر دو غرافيتي ملي هادوك لي بوين كيكون عندهم ميم بوا. وبالنسبه للرومارك الثانيه حاولوا تقراوها باش تعرفوا شنو كتقول لنا. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نشوف معكم لا بروبريتي كاركتيرستيك دو باري سونتر. غنحاول ندير معكم هاد لا بروبوزيسيون هادي فيك ديمونستراسيون وغنشوف معكم هاد لابليكاسيون هادي. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.